عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نحاولوا أننا نقراو لابارتي الرابعة أو الخامسة في الكونطابيليتي سوسيتي اللي عندها علاقة بلوغمونطاسيون دو كابيتال. بالنسبة لوغمونطاسيون دو كابيتال كاين جوج الأنواع، كاينة باغ انكوربوراسيون دو ريزيرف وكاينة باغ سوسكريبسيون. باش كنهضروا على لانكوربوراسيون دي ريزيرف سيرتو لي فاكولتاتيف، يعني انه تنأوغمونتيو الكابيتال من داك لاكتيف نيت ديالنا، يعني من الفلوس اللي عندنا، ما غاديش توقع ليميسيون، ما غاديش نشريوهم ونبيعوهم، يعني هما فلوس عندنا في الريزيرف ديالنا غادي نهزوهم وغادي نزيدوهم في الكابيتال. غنشوفوا دابا غنبداو بالضغوات سوسكريبسيون اللي هو انه فاش كنبغيو نأوغمونتيو الكابيتال كتوقع ليميسيون، يعني تقريبا بحال بغينا نقولوا بغينا نشريوهم، يعني ماشي من فلوس ديالنا ولكن غادي نحاولوا اننا نشريوهم. غادي نشوفوا ليكزامبل الاول اللي هو لا سوسيتي انونيم عندها 50,000 اكسيون. بالنسبه لفالور نومينال، لا فالور نومينال ديال ديك 5000 هو 100 درهم. دونك ديسيدات انها باش اوغمونتي سون كابيتال دو 200,000 درهم سوا 200 اكسيون، يعني 200,000 درهم غادي يزيدوها اللي غادي بالنسبه ل 200 اكسيون. لي دوني ديال التمرين عندنا لا فالور دو لاكسيون افون لوغمونطاسيون هي 200 درهم، وعندنا البري ديميسيون هو 165 بالنسبه لاكسيون وحده، اكسيون نوفيل جديده. عندنا جوج طرق باش غادي نحلوه. باش نجبدو السؤال هو انهم كيطلبوا لنا الضغوات سوسكريبسيون. بالنسبه للضغوات سوسكريبسيون كي عندنا العلاقه ديال لا فالور افون، بالنسبه لا فالور ديال لا فالور افون لوغمونطاسيون ناقص البري ديميسيون على لي نوفيل لاكسيون، يعني لي زاكسيون جداد نقسموه على لي زاكسيون جداد زائد القدام. ولا عندنا عاوتاني نقدروا نشوفوا الضغوات سوسكريبسيون بطريقه اخرى اللي هي في ناقص في بريم، اللي هي لا فالور افون لوغمونطاسيون ناقص لا فالور ابري لوغمونطاسيون. غادي ناخذوا هذه العلاقه اللي هي لا فالور ابري لوغمونطاسيون كتساوي لو نومبر داكسيون فوا لا فالور افون لوغمونطاسيون زائد لي نوفيل اكسيون مضروب في البري ديميسيون كله مقسوم على لي زاكسيون جداد زائد لي زاكسيون القدام. لابليكاسيون نيميريك عندنا هنا لا فالور ابري لوغمونطاسيون، عندنا 200 مضروبه في 5000 زائد 2000 مضروبه في 165 مقسومه على 50,000 اكسيون قديمه زائد 2000 اكسيون جديده غادي تعطينا 198. اللي غادي نديرو من بعد ضغوات سوسكريبسيون اللي هو 200 ناقص 198 اللي هي هذه اللي لقينا دابا، يعني لا فالور د لاكسيون ابري لوغمونطاسيون اللي عطاتنا 1.35. ولا غادي ندوزو لها ديريكتومون، غادي نديرو ضغوات سوسكريبسيون كيساوي 200 ناقص 165، هذه لا فالور ديال افون لوغمونطاسيون ناقص البريم ديميسيون 165 اللي كيكون في لي دوني مضروبه في 2000 اكسيون جديده مقسومه على 2000 اكسيون جديده زائد 50,000 اكسيون كتعطينا 1.35 وندوزو ليها. من بعد كنجبدو لو رابور سوسكريبسيون. لو رابور سوسكريبسيون هو اللي كينظم لنا كيفاش غادي توزعوا لي زاكسيون من بعد ما زدنا في لي زاكسيون. يعني الا كنتي اكسيونير وعندك 50,000 اكسيون، عندك 25 اكسيون من حقك تاخذ وحده، ولا كانوا عندك 24 اكسيون ما غاديش تاخذها. شكون اللي خلى لنا هادشي؟ هو هاد الرابور سوسكريبسيون، يعني 2000 مقسومه على 50,000 غتعطينا 1 على 25، يعني شاك اكسيونير عنده 25 اكسيون قديمه الله غادي ياخذ اكسيون جديده وحده اللي البريم ديميسيون ديالها هو 165. هذه هي لا بارتي بالنسبه ديال ضغوات سوسكريبسيون. من بعد غادي نشوفوا لا بارتي ديال باغ انكوربوراسيون دي ريزيرف اللي ما تيدخلوش فيها البريم ديميسيون حيت هما فلوس داخلين من عندنا حنايا نيت. ونتمنى لكم تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.